السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده غنديرو دويره اخرى في اكسيون نشوفوا لي نوفوتي ديال هاد لا سيمين شنو جابوا لي بري ديالهم. بقاو معايا ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو بها هما هاد لي كوسا نوار فيهم هاد لي موتيف دوري غزال. هذا كاينين دي زوطخ موتيف على هاد الشكل نيونين هادو ب 3.95€. ايه هذا غزال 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 في هاد لا كولور غري اون فيلور كبير ب 4.95€. كاينين هاد لي ريدو غزال هذا في لو بلو هاد لا كولور فيه 260 على 140. كاين في اون اوتر كولور في هاد لو غري حتى هويا فيه 140 على 260. بري ديالهم 12.95€. يجابو حتى هاد لي طابي فوسفورور. انا جو بريفير لو بلون كاين في هاد لا كولور هذا اي هذا واي سافا 7.49€ فيهم 90 سنتيم. اي هاد لي كادر اللي كنت وريتكم لا ديرنيير فوا في لو نوار اي لو بلون دابا جابوهم في هذا جو سي با هاد لا كولور بحال بوا ناتوريل غزال هذا. اي كاينين حتى في هاد لو موديل ريكتانغولير على هاد الشكل غزال هاد لي 3 12.49€. زوين هذا. كاين حتى هاد لي بورت بوجي كيهز 10 ديال لي بوجي يجيو وسط لا طابل غزال في الدوري 3.49€. اي جابو هاد لي بوف اول مره غادي نشوفهم غزالين اون فلور كيجيو على هاد الشكل و الا بغينا نغونجيو شي حاجه على الانتيريور نقدروا نديرو فيهم 7.95€. ابخي كاين هاد الموبل غزال افيك ميروار زوين فيه دو تيروار على هاد الشكل 8.95€. اي هاد لي سوز اسيات في هاد اللون اي رجعوا جابوا هاد لي بلاطو الغزالين كاين ان ستوك فريمون حيت افون ما كنتش لقيتهم دوكو كاين هاد الصغير غزال اي كبر منه شويه على هاد الشكل زوينين هادو كيجيو في الحطه بحال هكايا. الكبير ب 4.95€ اي الصغير ب 2.95€. اي هاد البلاطو في الدوري غزالين جابو منهم معايا ان ستوك كيف كتشوفوا ها هما الشكل ديالهم كنت ديجا وريتهم في الفيديو اللي قبل. هادو سوسون دي لامب دو طابل غزالين هادو ب 8.49€ كيجيو على هاد الشكل غزالين. كاينه حتى هاد لابلاك يلاه جابوها عمرني ما شفتها كبيره على هاد الشكل بري ديالها 22.95€. كاينه حتى هاد الفريتوز يلاه جابوها ديرنييرمون على هاد الشكل لا مارك سمارت 49.95€. ابخي هاد لاباراي ديال لي كريب حتى هي كبيره صراحه هادي براتيك 15.95€. اي هذا كوب ليغوم غزال في 10 بيس صراحه هذا براتيك على هاد الشكل فيه هادو كاملين بري ديالو 8.99€. ابخي كاين هادي لاباراي اللي كنقول حنايا لاباراي بانيني 19.99€. اي كاينه هاد لاباراي كروك مسيو على فيها زوج
البري ديالها ب9.22€. هادو سو سون دي بلا فور اون فيغ غزال كيدخلو للفران. كاين هاد الصغير كاين هذا اللور، فوالا هذا كبير كيدخلوا للفران غزالين هادو صراحة. دونك الصغير ب3.99€ الكبير 7.29€. اي هادو سو سون دي باك دو رانجمون صراحة براتيك بور لو ريفريجيراتور. كاينين حتى هاد لي بواط بور لا كونسيرفاسيون نديرو فيهم لي بات لي بيسكوي بحال هكا ب 3.99€. نوريكم الغيون كامل باش تاخدو اون دي. كاينين بزاف ديال لي بواط صراحه. اي في الغيون ديكور غنبداو بهاد الكادر مورال اللي فيه هاد لي فوي نوار اي بلون غزال ب 4.99€. كاين هاد الشكل حتى هو. اي هاد لو سيت ديال لي بواط 3 بواط ب 8.57€. فيهم هاد لي بايات على هاد الشكل. كاين فلو بلون اي فلو نوار. ابخي كاين هاد لو ميروار فلو نوار كبير غزال. هذا حتى هو كيجي محطوط فوق شي مبل ب 3.99€. اي هادو زوينين بحال هكا يتحطوا فوق دي مبل على هاد الشكل. بري ديالهم 4.99€. اي هاد لي بو اون فيغ افيك سوبر اون ميتال تا هما يلاه جابوهم زوينين على هاد الشكل. يتحطوا فيهم دي فلور ب 2€ هادو سو سون دي فوتو فور على هاد الشكل كيدارو فيهم شميعات ب 99 سنتيم. كاين هاد لو سيت ديال لي فوتو فور تا هو 3 اون ميتال غزالين. هادو حتى هما في لو دوري اي في لارجونتي ب 62 سنتيم. هاد لي طاجير ا 3 نيفو غزال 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 على هاد الشكل ب 3.99 سنتيم. شوفوا لي هذا غزال ديال لي زيبيس فيهم هاد القريعات 8 ديال القريعات صغيرين غزالين. هادو هاد لي كوتو افيك سوبر اون بوا زوينين تما كيجيو محطوطين ب 4.99€. هاد لو سيت ديال لي كويير لي فورشيت فيه 39 بياس ب 19.95€. لقيت ان اوتر موديل ديال فريتوز على هاد الشكل يهز 3 لتر 49.95€. هنايا الغيوم ديال لي فيغ على الاشكال والانواع. كاين هادو ب 2.88€. هاد لي 3 ب 1.99€. كاينين هادو دي كراف. كاين الكبير والصغير على هاد الشكل 79 سنتيم والكبير ب 1.68€. هاد الكويسات الصغيرين حتى هما زوينين يجيو فيهم اتاي 1.92€. هادو 99 سنتيم لي 3. كاينين هادو قريعات اللي كيتسدو بحال هكايا 2.49€. هاد لي غوبلي بلا باي كتكون فيهم لا باي
هذا زوين هاد لو بريزونطوار à gâteau غزال. يرجعوا جابوا هاد لي بو ديال الزيتون غزالين على هاد الشكل ب2 €66. كاينين هاد لي ميغوار الكبار بالنوار اي لو بلون ب6,49 €. كاينين الصغار في لو دوغي كاينين حتى في لو نوار ب4,99 €. كاين هاد لاباغايا غوفر على هاد الشكل بري ديالها 15,95 €. هاد لو سيت دو راكليت بور 2 personnes. جابوا aspirateur et balayeur en même temps في هاد لو موديل في لو بلون ب 23,95 € avec fil, oui. كاينه l'autre sans fil. كاين هاد لي دو موديل sans fil. الكبيرة ب 59,98 € المتوسطة 29 €. هاهي هنايا كاينه حتى في لو نوار. Et pour terminer, je vous montre le produit غزال pour le four. Et la plaque chauffante إلا لقيتو غير خدوه ب1,59 €. فيديو ديالنا تسالات، نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. بسلامة.